بزاف ديال الاسئلة وبزاف ديال المواضيع اللي كيخليو البنت بعض المرات ترتاح معاك وتولي تحس معاك بالطمانينه، كتلقاك واحد الانسان اللي متميز على الدراري اللي من قبل. الا جيت نذكر لك اسئلة غير سولنا البنت راه ماشي، ولكن ركز معايا حيت كاينين بزاف ديال المواضيع اللي غتقدر انت دير بالك مع العنوان وتقدر دير بالك مع الموضوع ديال الفيديو، ولكن انت الا كنت مريقل راه اي حاجة حطيناها والا كتكون متناسقه، غير حاول تكبر نفاق التفكير ديالك. يعني بالنسبة للاسئلة اللي كيطيحوا البنات ما يمكنش تجي طيح بنت لاول مرة، OK. يعني بزاف ديال البنات اللي كنت كنهضر معاهم كاين اللي كطيح كاين اللي ما كطيحش، راه ماشي انا بنادم كامل عيبغيني وماشي بنادم حتى كامل عيبغيك. يعني كاين واحد النسبة ديال البنات غتجي تهضر معاها ما تلقاش معاها مشكل، على حسب البنت. كاين البنت اللي كانت عندها تجربه وعندها خبره في هذا الشيء، فهمتيني، كما كنقولوا غتاقلم معاك حتى هي، كما كنقولوا سرابسيه، غتعيش معاك، تضحك معاك، تعيش معاك love، من بعد حتى هي فاهمه السرابس صافي، حتى هي كتقلب ولا انت كتقلب ما كتبقاش تابعك. كاين واحد النوع اللي ما عندهاش تجربه كتدخل معاه في علاقة، هذه كتولي كتبغيك كتموت عليك حيت انت اول حب في حياتها، فهمتيني. يعني البنت ماشي عاد اول مرة غتجي عاد طيحها، البنت يمكن لك طيحها بال formation، هو بمعلومات، هو بال bagage، هو بالحلاوه اللسان، هو بالثقة في النفس ديالك. واحد اش من ثقة في النفس، بزاف ديال الناس اللي كيهضروا معايا بنت كتبين ليه في الشارع في المدرسة، انت راك فاهمني شنو كنوصلك، تقدر حتى تكون طيح في هاد l'action، ولكن ما كتقدرش تمشي تهضر معاها باش طيحها. كيفاش غطيحها؟ شنو بالطوموبيل؟ انت عندك الطوموبيل شي تجي عندك، فهمتيني، عندك رجليك، عندك صحتك، عندك عينيك كتشوف، voilà تسوانطا ليا البنادم، كون بحال شي avant-centre، الانسان اللي في ال milieu راه كيبقى في ال milieu، في الوسط ديال ال terrain، في الدفاع راه كيبقى في الدفاع، ولكن avant-centre هو اللي ديما كيماركي. يعني ديما حاول حتى تكون واحد الانسان اللي الفا، اللي تكون واحد الانسان اللي bad boy، ما تبقاش كتحلل، ما تبقاش كتفسر. يعني باش يمكن لك طيح شي بنت او باش يمكن لك تهضر مع شي بنت ما تبقاش واقف في بلاصتك، ما تجيش وتشير، هذه اخيب حاجة، غتولي تتعرض للقمع وتتعرض للرفض. هو مثلا كتجي انت كتشير، هذاك التشير هو اللي بانت لك كتمشي كتهضر معاها مزيان، تمشي تهضر وتونجاجا وهضرت معاك ما هضرتش معاك، ما تاخذش هادشي جدي بانك انت راه فيك مشكل، وانما انت بعض المرات هذوك البنات بداتهم، وانت بعض المرات ما كتبينش لواحد الانواع ديال البنات، غير كتجيو، فهمتيني. يعني انا فريد دابا غير شي واحد شي دري كيجي عندكم للدار كيوصل وكيحل لينا، راه واحد الانسان اللي هو باسل واحد شوية، ولكن الانسان اللي كان كيدق بحال كنقولوا استشاري، يعني كيدق عادش كتشوف شكون عادش كتحل عليه. يعني كذلك بحكم اللي كدوز للشارع كتبان لك شي وحده ضارب الحطه، تهلا في راسك مزيان، الهندام ديالك يكون نقي، شي حسانه زوينة، ملي تكون باغي تخرج، ماشي نقول لك خرج يوميا، ملي تكون باغي تخرج ديك الساعة كتبين، فهمتيني، في l'entourage او في كتسكن او في هذه، ضروري كتلقى واحد الانواع ديال البنات اللي كتشوفهم انت كتقول صافي هذيك البنت كتبين لي، هذيك بداتها كتبين لي وكتحس بيا، هذيك كتمشي كتهضر معاها، تقدر تمشي تهضر معاها ما تهضرش معاك، باش نجيك من الاخر ما نقولش لك انا راه نمشي نهضر معاك وعاد نضحك معاك. شوف، خذ الايجابيات خذ السلبيات. شحال من واحد كيقول لك اش بغينا بالسلبيات، وراك عاد تمشي تهضر وما تلقاش هذاك الشيء اللي بقيتي وعاد ترجع، شنو عاد تقول انا بقى فيا الحال. يعني عرف واحد النوع راه يبغيك، واحد النوع راه ما يبغيكش اخويا. يعني واخا البنت تبين لك بعض المرات وهادي، ولكن على حسب الشخصية ديالك انت، على حسب الشخصية ديالك وال caractère ديالك. البنت الا حسات بحال دابا شي شفار ملي كيكون كتحس بيه كتعرف ورا الشفار هذاك، كاين اللي كتبسع منه كاين اللي كتهرب منه، يعني على حسب البلاصة اللي كاين فيها انت. يعني بنادم اللي كتبين ليه ديك الساعة حسيتي بها ديك البنت في شكل دخلتك لخاطرك، وتا هي كذلك ما تبقاش كتسول، ما تبقاش كتسول. كاينين نوع العلاقات، انا انسان كيهضر معايا كيقول لي البنت كتعجبني وانا كنعجبها في المدرسة، ولكن انا كنوقف مع البنات غير انا اجتماعي زيان نضحك، ما عزيزش عليا نبقى بوحدي، ولكن هذوك البنات اللي كنوقف معاهم ما بيني وبينهم غير خير واحسان. المهم وصلت لهذيك البنت اللي كانت ديما كتشوف فيا وهضرت معاها وقالت لي نتايا هذه مو خدا النمرة، قالت لي زعما انت كتوقف مع البنات، انت زير النساء وهذه وهذه، هي ما عرفتش كيفاش نهضر معاها. اذا راه انت فيك المشكل، فهمتيني. اول حاجة انتو هذوك ما بينك وبينهم، حيت كما كنقول باش تقنع شي بنت خاص يكون عندك واحد الشخصية، الشخصية هو في الكلام، فهمتيني. مثلا ما كتهضر معك بواحد الطريقة، انت مع البنات، انت كتهضر مع البنات، غير نوصل لك واحد ال message اختي وسمحني ما ديرش من قلة الصواب. انا صراحة زيان نهضر، زيان تونكاجا، عزيزي واحد الانسان اجتماعي، ولكن راه ما بيني وبينهم غير خير واحسان. راه ماشي تشوفيني كنوقف مع دوك البنات بانني راه بينهم وبينهم شي علاقة، راه غير كاميرا، غير بحال خواتاتي، ولكن انت كنحس معاك بواحد الشعور اللي هو زوين، والشيء اللي خلاني نجي نهضر معاك. المهم الا بغيتي مرحبا والف مرحبا، وراكي عارفاني انا راه جيت عندك كود، راه ما فيا الزيكزاك، تقدري تشوفيني من حق الانسان اللي غير انت راكي عارفه الطبيعة ديال الانسان كيف دايرة. هنا كتدخل معاه في واحد المواضيع البنت كدوخ، اقسم بالله العلي العظيم الا عرفتي كيفاش توصل ال message ديالك، حيت كاين واحد النوع ديال البنت اللي كتبغاك راه كتصنت ليك، راه كتهضر معاك، راه كاين واحد النوع اللي ما باغيكش راه ما يعطيكش فرصة وما تعطيكش النمرة وما تشوفش فيك اصلا. Okay، حاول تستغل حتى شي نقاط باش طيح شي بنت وباش تهضر مع شي بنت. طيحتي وهضرتي معاها، من بعد راه البنت كتولي كتكومونيكا معاها، كتولي كتسول عليها. كنتي خارج انت وياها مثلا في شي موعد غرامي ولا رومانسي ولا هادي، صافي البنت تسالمتوا مع بعضياتكم، غادا حاول تقربها فين كتسكن. المهم تمشي للدار، حاول عيط عليها. البنات عزيز عليهم الاهتمام. السلام، ça va، كي وصلتي للدار بعدا بخير هادي. المهم غير تحس بشي انسان كيخاف عليها، كيسول عليها. بحال دابا نتايا كتعيط للبنت وهي ما كتعيطش عليك، يعني انت كدير واحد ما كتصيفط ميساجات كتعيط، ولكن الا صونات لك شي نهار وبدات كتعيط عليك وبدات كتهضر معاك وكتهضر معاك واحد الهضرة اللي هي زوينة وكتحس بواحد الاهتمام، باش كتحس اذا شي واحد كاين واحد الانسانة كتبغيني. كذلك نتايا فهمني شنو كنوصل لك. كاين شي حوايج صافي غير انت كتهضر مع واحد البنت كتقول لك انا راه كنبغيك وانا هادي، صافي راه كتبغيك. انت اش كتبغيك اصاحبي؟ اش كتضحك على الوقت؟ كاين شي واحد كيبغيك من قبل راسك وفلوسك وداركم. بنت اللي كتبغيك راه كتضحي معاك، ونادرا قليل اللي غيضحي معاك في هذا الوقت. ما نقولش لك انا 100% ولا نقول لك 50%، النسبة قليله بنادم اللي غتلقاه غيضحي معاك. بنادم راه تبان ليه الضربة والله تيطير وخليك انت عندك درهم انا عندي 2 دراهم، غتمشي معايا انا، فهمتيني؟ قليل بنادم، راه بنادم العقول تتغير والقلوب حتى هي تتغير. بعض المرات راه باللاواعي البنت كتولي تشوف في المستقبل ديالها، في دارها، بطوموبيلتها، الانسان غيوفر لها داك الشيء كامل اللي كتحلم به، وانت مازال ما عندكش دار، غير كاري، غير ساكن مع والديك، غير هادي، وما كيعرفوش هاد الشيء. كما كيقول لك الشفقة تقتل البيزنس. اذا لا جات تشفق انت، جات هي تشفق فيك انت، راه ما ديري حتى شي حاجة. ولكن ملي كيبان لها شي ضربه نيت كطير وكتخليك نتايا. قليل اللي كتلقاها بنت الناس كتضحي معاك، ولكن انت فهم ما نكونش انا واحد النوع، حيت ملي كنطرح لك شي مواضيع كنعاود لك على الحياة، على المستقبل، كنعاود لك على الحياة، هادشي اللي عايشينه، باش انت كتجي كتهضر مع بنت وتطيحها، وهذه ساهل باش تطيحها، ولكن تقدر مع الوقت بنادم كيتبدل عليك، حاجة طبيعية. راه قال لك الضربة لما كتقتل لك كتحييك، ولكن ديما ما تكونش واحد الانسان انت هو اللي فاشل. ملي البنت كتعاشر معاها وكتهضر معاها، يعني كتولي مرة مرة كتعيط عليها كما كيقول لك التعناب ولا ما عرفت شنو هو، مرة مرة كتولي كتسول عليها، الو السلام، ça va، كي داير، لاباس عليك، بخير، اش اخبارك؟ البنت كتقول لك ça va الحمد لله، قول عرفتي شنو البارح والله ما داني الناس. هي راه كتسولك كتقول هاد خونا مالو هذاك، ولا الصراحة الليل كامل كنفكر فيك، عرفتي شنو هو، يلاه كنتقلب الجهة الاخرى اليمين، الله يسرع، شنو هو صورتك ما بغاش تحيد ليا من شنو درتي ليا، شنو درتي ليا؟ كتقول لك والله ما درتي والو، ولا الصراحة وليت مرتاحة معاك بزاف، وواحد الاحساس كنحس معاك الصراحة ما عمرني حسيته مع شي واحد، وانا قليل كنهضر مع البنات، وصراحة لقيتك انت اللي كتفهميني. البنت غتحس بواحد الاحساس كتقول لك moi aussi حتى انايا صافي دخلتي معاه، بحال قلتي تكونيكتيتي معاه، هضرتي معاه شوية في هادشي، البنت مشات معاك حتى هي في هادشي شوية، قلب الموضوع، ما تبقاش داوي غير في الحب وفي هادشي والرومانسيه وكنبغيك وهادي وهادي وهادي. المهم مع فقتي الصباح كتقول لك مثلا مع 7 8 درتي الفطور ولا ماماك، شوية كدوز للفطور هادي واش كتعرفي طيبي، شوية يقول لي بغيت نسولك، مهم جبد معاها موضوع، قول لي اجي نهضروا في شي موضوع بحال ما هكذا، قول لها ملي كنتي صغيرة في عمرك مثلا 10 سنين 9 سنين او لا 12 عام اللي بغيتي تكبري شنو بغيتي تولي؟ كاين بزاف ديال البنات اللي كيقول لك محاميه، طبيبه، بوليسيه. كاين واحد النوع اللي كيقول لك ما عنديش احلام وما عنديش اهداف، عرفتي هذيك راه بحال الميتة. انسان خاصو ديما يحيا سعيد من حدو عايش في هذه الكره الارضية، خاصو ديما يعطي من عنده وداكشي اللي كيعجبو. شوفني كيفاش كنوصل لك ال message، غير انت حاول هضر. كاين واحد النوع غير تهضر معاه تمشي معاك سهلة. البنت خاصها غير شي انسان اللي ترتاح معاه. البنت ملي كترتاح معاك اقسم بالله ما تلقاها معاه مشكل، دير معاه شي وقيته ما شوف ما كاينش هذيك اللعيبة ديال في ولا هادي، ولكن هذيك في عمرك دير بالك معاها. راه تقدر البنت بعض المرات ما راشقاش لي على الهضرة، ف les règles 3 ايام 7 ايام هادي عادي، غير انا ما نضغطش عليها وما نبقاش كنسول عليها. كيفاش نسول عليها؟ ما نبقاش كنسول عليها، حيت بواحد اللحظة ديال الانسان لا تعاتب اي انسان على قلة الاهتمام. انا راه كنهضر مع واحد البنت كتقول مرة في عرس مرة في هادي، وحتى الله يجعلها تكون خارجه مع عشيره مصاحبه معاه وانا طايح معاها، ما عنديش مشكل، حيت اللي فيه الدغل كيبان، واللي باغيك راه باغيك انت كما انت. هذاك الشيء احساس داخلي، بنادم اللي كيبدا يبعد منك كان معاك déjà من قبل واحد العلاقة زوينة، واحد شوية كتلاحظوا بدا كيبعد سيمانه جوج سيمانات ثلاثة مابقاش كيسولك، راه هذا الانسان دخل ليه شي شخص في حياته، وتا هي عدوز مع هذا الشخص، وتا هي عيبان لها شي شخص. هذه هي الحياة. كاين اللي بنت المراة وبنت الناس ومربيه وواعيه كما كاينه معاك انت، والله اقسم بالله ما تهضر مع شي واحد اخر، فهمتيني، تبقى تهضر معاك غير نتايا، فهمتيني. عادي بنادم على نهار الخدمة وهادي ما كتكونش راشقه عليه، ولكن كدوز واحد النهار يومين كتعيط عليها كتعيط عليك، ممكن تكومونيكاو اولا كتصيفط لها message، كتبدا تحيي ديك المحادثة. باش تحييها خاصك ديما انت تهضر، OK. ولكن ملي كنهضر ما نكونش انا مثلا بحال هاد البنت صافي وليت كنهضر معاها لقيت معاها كلشي صافي هذه راه هي المواصفات. Non، واخا تلقى دوك المواصفات كاملين اللي كتقلب عليهم، ديما دير الاحتياط ديالك اخويا. عرف واحد النهار بنادم يقدر يكمل معاك، يقدر ما يكملش معاك، يقدر يخرج منه العيب، ولكن انت بعض المرات ما كيكونش منك العيب، كيكون منها هي العيب، يقدر هي يكون منها، فهمتيني؟ يعني انت كون غير واحد الانسان اللي هو صبور، بشوية عليك بشوية عليك. شي بغيت نوصل لك.